Alors, salut vous tous. كما تعرفوا وصلنا لا dernière partie cinquième partie في الشابيتر الاول وهي ديال الباليوكليماتولوجي. الباليوكليماتولوجي الاسم بحد ذاته بيعطيكم واحد الفهم، واحد لا كومبريهنسيون على شنو بيكون في هاد لا بارتي. باش كنسمعوا الباليو جايه من باليونتولوجي، سي لا سيونس كي ايتودي لي فوسيل. كليماتولوجي راه ديجا عرفناها، هي لا ميزور des phénomènes météorologiques dans une longue durée de temps. Alors, la science qui étudie les climats passés et leurs variations. Reconstitution des variations climatiques et leurs causes. Utilisation des indices des indicateurs paléoclimatiques. Alors, في هاد la partie غادي نحاولوا نديروا la reconstitution ديال les variations climatiques اللي كانوا في لو باسي ونعرفوا بعض الاسباب ديالهم. باش نحاولوا نوصلوا لهذا المبتغى غادي نستعملوا دي زانديكاتور سوا جيوشيميك سيديمونتير او باليونتولوجيك. الوغ نبداو لا باليوكليماتولوجي. هنا كما كتشوفوا كاين واحد الطابلو باش بينا نخدموا الطابلو كيلخص كلشي. اول حاجه غادي ناخذوها لا سيونس كيتودي. الوغ لاحظوا معايا هاد لي زانديس. اول انديس بينا نخدموا به هو الانديس جيوشيميك. الوغ بينا نهضروا على لا جيوشيمي. الوغ شوفوا هاد لي روش هنايا كاين عندنا لي كريستو دو غلاس وكاين تما لي بولب دير. الوغ لي زانديس جيوشيميك Les carottes glaciaires ont des analyses des isotopes d'oxygène de l'eau des glaces, analyse des gaz contenus dans les bulbes d'air. Les analyses ديال هادوك les cristaux وهادوك les bulbes d'air اللي كاينين في les carottes de glace. تحديدا درنا les analyses ديال les isotopes. كلشي عارف شنو هما les isotopes. ولي غاز اللي كاينين في لي بولب دير بحال CO2 وبحال CH4 اللي هو البوتان. الوغ لي كاروت sédimentaires marins درنا l'analyse ديال les isotopes d'oxygène dans les tests de foraminifères. الوغ لي foraminifères تنوصلوهم غادي ندويو عليهم اون ديتاي. الوغ اول حاجه بينا نهضروا على ليوتيليزاسيون ديال لي isotopes d'oxygène dans la paléoclimatologie. كما كان الاكسجين عنده 3 ايزوتوب ديفيرون. عنده اوسيز اللي هو ليجي، هذه هي المعلومه الرئيسيه اللي تعرفوها على اوسيز اي ليجي. او 18 و دي 7 ما عندنا ما نديرو به في هاد لابارتي. او 18 اللي هو لوغ. داكوغ اوسيز ليجي و 18 لوغ. الوغ كتشوفوا هاد دلتا او 18. هاد دلتا او 18 سي ان فاكتور اللي كنستعملوه. هاد هي القاعده ديالو اللي كتشوفوه هنايا. هاد هي القاعده ديال دلتا او 18. الوغ ركزوا مزيان في هذيك لا فورمول. امتى دلتا او 18 بيكون بيرتفع va être augmenté؟ امتى بيرتفع دلتا او 18؟ فاش بتكون او 18 اوغمونت. اكيد فاش بترتفع النسبه ديال او 18 دلتا او 18 بيرتفع. هذيك ستاندار او 18 على او 16 ستاندار هذيك راه سي اون كونستانت. داكور. alors remarque de la même manière que l'oxygène on peut utiliser les isotopes d'hydrogène. هي لا فيغور لي مهمه. لاحظوا هاد لا فيغور مزيان. عندنا لا فابور دو دلتا او 18 يساوي moins 10 pour 1000. عندك لو ترونسبور كتوقع ليفابوريزاسيون. لو دو مير كتوقع ليه ايفابوريزاسيون. ومن بعد ليفابوريزاسيون كتوقع على ترونسبور ولا كوندونساسيون التكاثف. كيكونوا لي بريسيبيتاسيون ولا لي غلاس. داكوغ. الوغ واحد الحاجه مهمه هنايا تعرفوها. هاد لا فيغور هي اللي مهمه، هادي اللي بالبلو. قالك سكي في retenir sur les variations. هادشي اللي مهم، خاصك تكون حافظوا على لي فارياسيون. داكوغ.
عندك lorsque la température diminue. فاش la température elle diminue يعني فاش درجة الحرارة كتنخفض اش كيوقع؟ O16 est stocké au pôle sous forme de glace. نقول لكم علاش. دابا O16 هو الخفيف يعني دابا في المياه ديال البحر شكون اللي بيتبخر الاول؟ بيتبخر O16 حيت هو الخفيف. يعني منين بيتبخر O16 هو الاول وبيبقى O18 تما في البحر. O16 بيمشي وبتوقع ليه لا كوندونساسيون وبيهبط على شكل ثلوج يعني الثلوج بيكون مستوكي فيهم O16 داكوغ. ابري بتكون لا كونسونطراسيون اون O16 diminue dans l'eau. علاش؟ حيتاش O16 طلع تبخر هكاك علاش بيكون diminue dans l'eau. لا كونسونطراسيون ديال O16 بتكون diminue dans l'eau حيتاش هو تبخر. Après delta O18 augmente dans l'eau dans les tests et dans les tests de foraminifères benthiques. علاش delta O18 augmente؟ car O18 augmente قلنا على حسب هاد لا فورميل تخلصنا باللي امتى بيكون delta O18 augmente فاش بيكون O18 augmente داكوغ. alors راه سي تري فاسيل. هادو هما الحوايج اللي خاصكم تعرفوهم. فاش التمبيراتور كتنخفض حللوها في دماغكم. O16 ديجا بيكون تبخر ديجا O16 بيكون تبخر بيطلع حناش هو الخفيف. اول حاجه بتبخر هي O16 بيتجمع وبينزل على شكل ثلوج يعني الثلوج باش بيكونوا غنيين ب O16 داكوغ. ستوكي بيكونوا لي غلاس اللي كاينين اوبول بيكون فيهم O16 ستوكي. لا كونسونطراسيون ديال O16 فلو بتكون ديميني علاش؟ حيتاش O16 ديجا تبخر. دلتا O18 augmente dans l'eau et dans les tests des foraminifères benthiques. اتون نقلب لكم على واحد لا ديفينيسيون ديال لي فورامينيفير حيتاش كاين دو تيب ديال لي فورامينيفير كاينش ان سول تيب. alors les foraminifères les foraminifères ce sont des êtres vivants d'accord. هاهي لقيتها foraminifères. alors ندوزو للثانيه تنجبد لكم لي فورامينيفير. فاش دابا فاش لا تمبيراتور اوغمونت يعني فاش درجه الحراره كترتفع اشنو تيوقع؟ لا غلاس فون تيدوب الثلج. هادشي واضح الثلج تيدوب. فاش كيدوب الثلج هذاك O16 تيرجع لا مير يعني لا كونسونطراسيون ديال O16 في لا مير كترتفع il augmente. سي تري فاسيل. ديك O16 اللي كان ستوكي في لا غلاس فاش تيدوب لا غلاس تيرجع لا مير. alors ou delta O18 diminue dans l'eau et aussi dans les tests de foraminifères. delta O18 diminue بحكم ان O16 تيجي تخيلوا تيزاحموا في البلاصه كما تنقولوا. alors c'est clair هاد اللقطه. قالك attention l'évolution de delta O18 dans la glace et l'univers de celles observées dans l'eau et les tests des foraminifères. فاش كتنخفض درجه الحراره lorsque la température diminue delta O18 de la glace diminue. هادي راه باينه. delta O18 de la glace diminue. delta O18 de la glace اللي كاينه في لا غلاس كديمينيو حيتاش اصلا لا غلاس ما غانيش ب O16 حيتاش ما غانيش ب O18 غاني ب O16. lorsque la température augmente فاش la température il augmente delta O18 de la glace augmente. هادي ما لقيتش انا براسي شي تفسير منطقي باش نفهمها. المهم نتوما يعرفوا الاولى والثانيه راه النفي ديالها داكوغ. عرفوا الاولى باللي في لا غلاس كيكون O16 كتير يعني دلتا O18 في لا غلاس بيكون قليل. وتخيلوا بلي هذاك الشيء فاش بيدوب داك الثلج دلتا O18 بيطلع في لا غلاس. هنا علاش تنهضروا في هاد لا دوزيام بارتي كنهضروا على لا غلاس. alors ad l'exemple d'application les variations de la température de l'eau et de l'océan au cours des 130 000 dernières années déduites du rapport isotopique de l'oxygène des tests de foraminifères. هاد لي foraminifères ماكسين ما بغاوش يتجبدوا. wait alors
des tests de foraminifères, on voit qu'il y a une succession de stades froids et d'interstades chauds. لاحظوا كاينين les stades froids ou les stades chauds تما. Alors par convention on attribue un numéro impair قال لك عطاو واحد le numéro impair لاش les interstades chauds et un numéro pair aux périodes d'extension des glaces. D'accord? عطاو les glaciations numéro pair ou les périodes les interstades chauds عطاوهم numéro impair. D'accord? Alors, exemple d'application thermomètre isotopique. لاحظوا هنايا عندنا تما دلتا او 18 راه هو فلاكس دي زابسيس فلاكس دي زوردوني. لاكس دي زابسيس عندنا لا موين دو تمبيراتور انويل. الوغ اش كنلاحظوا دلتا puisque فاش كيرتفع puisqu'il y a l'augmentation de la température plus delta او 18 augmente. ما حد la température كترتفع ما حد delta او 18 elle augmente. Alors la concentration de la neige en oxygène 18 varie de façon linéaire avec la température. En mesurant la composition isotopique des couches de glace d'une carotte, il est donc possible de déterminer la température qui règne lors du dépôt de la neige à l'origine de la glace. Alors analyse des gaz piégés dans la glace. دابا غادي هاد لا فيغور الثانيه بينا اناليزيو فيها les gaz les piégés dans la glace de la composition de l'atmosphère. شنو هما les gaz اللي عندنا تما CO2 و CH4. alors CO2 هي la courbe en bleu, CH4 c'est la courbe en vert. alors لاحظوا les deux courbes عندهم la même allure نفس المنحنى و اش هادشي en fonction ديال اش l'âge. كاينين دي بيريود اللي كان فيهم CO2 augmenté élevé, le taux de CO2 élevé تيكون فيهم حتى le taux de CH4 élevé ديال البوتان élevé. les périodes اللي كيكون فيهم le taux ديال CO2 تيكون منخفض حتى CH4 تيكون منخفض. d'accord. alors les foraminifères حطوهم عاودوا كتبوهم بشي ورقه حداكم. هما des êtres vivants de petite taille qui vivent à la surface. d'accord. ce sont les كيتسموا planctoniques و كاينين اللي qui vivent au profondeur هادشي bien sûr راه dans l'eau. d'accord. هما des êtres vivants de petite taille كاينين اللي كيعيشوا à la surface سميتهم planctoniques و كاينين اللي كيعيشوا au profondeur تيتسموا benthiques. alors ندوزو دابا كملنا لي دوني paléontologiques pollen d'herbacées coraux les forêts. alors دابا غادي باقي نتعمقوا هما لي foraminifères علاش كنا كندوشتو الشكل ديالهم ديال الفورم ديالهم. alors غادي السميه ديالهم Neoglobocadrina pachyderme est un foraminifère dont l'enroulement du test dépend de la température de l'eau de surface de la mer. alors الشكل ديال l'enroulement واش l'enroulement dexter هو اللي vers la droite هاد الاول dexter. l'enroulement هي التدويره ديالو بهذا المعنى vers la droite تشوفوه موجه vers la droite. alors هذا dexter هذا اش كيانديكي لنا بلي لا surface est chaude. d'accord. هذا كيقول لنا لا surface est chaude. l'enroulement sinister vers la gauche تيقول لنا بلي l'eau de surface est froide. d'accord. الاول تيقول لنا بلي l'eau ديال لا surface est chaude والثاني تيقول لنا بلي l'eau de la surface est froide. d'accord. alors les pollens دابا هاد لي foraminifères تيعطونا واحد لانديكاسيون على لا température ديال l'eau à la surface واش il est élevé ou il est élevé لا كان élevé تتكون chaude ولا كان العكس تتكون froide. d'accord. دابا لي بولين راه كنا نعرفوا هما لي غران دو بولين. لاحظوا هاد لي بين شفتوا هاد لي بين اللي كاينه هنايا راه كاينه في بيو فيجيتال. هذاك هو لي غران دو بولين فاش تيكونوا عنده لي باتوني. راه الناس اللي قارين بيو فيجيتال وماكسيلرين فيها بيكونوا عارفين علاش تندوي في هاد لي بين اللي من هاد الجهه. alors قالك لي sédiments continentaux peuvent contenir des grains de pollen chêne ولا لي بين.
الوغ لاحظوا هاد لا فيغور هنايا عندنا لي بولين d'arbres. Une carotte prélevée dans un lac de graisse a permis de figurer l'abondance des pollens d'arbres au cours. دابا هادي واحد لا كاروت فواحد لو لاك دو غريس، واحد لاك دو غريس لقاوها، قدرات انها سميتو فيغوري لابوندونس دو بولين، قدرات انها تبين لابوندونس ديال لي بولين داربر دي 500,000 derniers années. 500,000 سنه اللور قدروا هي بلي بولين اللي لقاو في هذاك لو لاك ديال ديك لاكاروت قدروا يبينوا لينا باللي راه سميتو كي كانوا لي بولين فاش من وقيته كانوا ابوندون. لاحظوا شتي هذيك 1 3 5 هاد الارقام فاش كيكونوا قلنا بير تيكونوا بلاتي فاش تيكونوا بير اش قلنا فاش تيكونوا بير تتكون فيهم لا تمبيراتور الفي فنايا بير اي فاش تيكونوا امبير تيكونوا لي انترستاد شو، وفاش تيكونوا بير تيكونوا لي غلاسياسيون. داكور بير لي غلاسياسيون امبير تكون فيهم لا تمبيراتور الفي. الوغ لي دوني سيديمونتير، دابا غادي نهضروا على لي دوني سيديمونتير. دابا فتنا هاد لي دوني، هضرنا على لي فورامنيفير، هضرنا على لي غرين دو بولين، دابا غادي نوصلوا لي دوني سيديمونتير ونهضروا على لي زانديس ليتولوجيك هي ليتود دو روش. الوغ هنايا في هاد الجدول اللي كتشوفوا هنايا لاحظوه مزيان، عندنا سميتو البترول. باش نبداو من الاولى، البوكسيت اي لاتيريت. هاد البوكسيت اي لاتيريت فين تيكونوش من كليما بالضبط، تيكونوا في لو كليما تروبيكال. راهما شفتوا لك فين دايرين فورماسيون لا فورماسيون ديال هاد لي روش كتكون في لي كليما تروبيكال، لي كليما تروبيكو. الوغ لي فابوريت كتكون في الكليما اريد. الوغ هي كاركتيريزي تبين لنا بلي لو كليما لقينا لي فابوريت في واحد المنطقه كنعرفوا بلي الوقيته فاش تفورمات ديك لي فابوريت كان لو كليما اريد. البترول ميمكنش يحدد لينا بحكم انه كاين في كاع لي كليما. لو كربون تا هو لو تيليت كيكون في لو كليما بولير. داكور يعني فاش تكون لا تمبيراتور سميتو فاش كيكون درجه الحراره منخفضه. الوغ هنايا لي زانديس ليتولوجيك، لاحظوا هنايا فاش تيكون شو اي هوميد تعطينا تروبيكال بحال لو كربون، تيبان لنا لو كربون ولو بوكسيت ولا لاتيريت. لاتيريت راه قلنا كتكون في الشو ياك، تكون في تروبيكال لاتيريت والبوكسيت. فخوا تيعطينا فخوا هوميد فخوا تومبيري تيعطينا لو كربون ولا تيليت. اريد كتكون كليما اريد كتكون فيها لي فابوريت والكالكير. كليما فخوا كتكون فيها لي تيليت. داكور لي فابوريت دو لا مير، شوفوا لي فابوريت الشكل ديالهم كي داير هما هادو. هذا هو البوكسيت، مينيرال d'aluminium روش ريش اون اوكسيد فيريك، واللي كيعطي ديك لا كولوراسيون روج. هاهي سول روج ريش اون ارجيل اي كولوري بار لي اوكسيد دو فير. هذيك الاوكسيد فيريك هو اللي كيعطي لهم ديك لا كولوراسيون روج. داكور الوغ خاصكم تحفظوا في هاد البلاصه، خاصكم تحفظوا كل غوش وعلاش كدير. الوغ ورقه ستيلو قيدوا غوش اكليما فخوا هما لي تيليت. غوش اكليما فخوا هما لي تيليت. غوش اكليما شو هما لي زيفابوريت. ولي بيريود فخوا تيكونوا فيهم لي كاربونيفير. نيفو با دو سي او 2 و بيريود شود كيكونوا فيهم لي بحال في البيريود فخوا بحال في الكربونيفير. باقي ما وصلناش هادشي خليه حتى نوصله. الو قلنا الكليما فخوا سيك تيكونوا لي تيليت، كليما شو اريد تيكونوا فيه لي فابوريت، البوكسيل ولا تيريت تيكونوا في الكليما تروبيكال. هو لو كربون. شوفوا معايا هاد لي روش ستريي،
هادو لي روش ستريي شنو اللي خلاهم يكونوا ستريي؟ قالك les matériaux transportés dans la masse glaciaire sculptent et érodent les roches mères en créant les stries qui indiquent l'écoulement de glace. Les matériaux transportés dans la masse glaciaire داكشي اللي كيديروه لا ماس glaciaire الجليد، داك لي ماتيريو اللي تيكونوا فيه هما اللي كييروديو هاد الحجر وكيخليو فيه هادوك لي ستري. داكوغ، يعني هاد لي ستري العامل الرئيسي ديالهم هما لي غلاس، لا غلاس. الوغ هنايا لا باليوكليما برينسيبال غلاسياسيون او كور دي طون جيولوجيك. لاحظوا مزيان هذا راه زوين، هاد الريزومي اللي دايرين في الاخر. الوغ كيما كتعرفوا نديروا واحد الطله زوينه على داكشي اللي قريناه في اس 1 باش يكون عندكم واحد الفهم جميل. الوغ شنو قرينا في الاس 1؟ ذكروني بلي غران بارتي ديال ليستوار. كاين العاديين والارشيين والبروتيروزويك والفينيروزويك. الوغ الهاديين اش وقع فيه؟ الهاديين بانت فيه وقع لا فورماسيون دو سيستيم سولير، تما فين تخلقات شي حاجه سميتها الارض والسيستيم سولير من ديك لانوياج بريميتيف. في الارشيين بيبداو تيبانو عندنا لي سيانوباكتيري. داكوغ، في الارشيين بيبداو تيبانو عندنا لي سيانوباكتيري. بيريود شود او كومبريان انفيريور ارشيين. فهاداك سميتو بلاتي باقي ما وصلنا هنا باقي. هاي هاد لا بيريود شود في الارشيين في كانت واحد كان الكليما شو. داكورد، كانت واحد لا بيريود شود في بريكومبريان انفيريور الارشيين، تما فين بانو لي سيانوباكتيري. الوغ ليبوتيز ديال لي غلاسياسيون. الوغ ركزوا معايا، ليبوتيز ديال لي غلاسياسيون امتى بانت حتى ناقص 2.3 موان 2.3 جيجاني وقيله. هي موان 2300 داكوغ مليون داني. الوغ هنا فين بدات ليبوتيز ديال لا غلاسياسيون. ايبوتيز باقي هادشي ايبوتيز. عاد لا تير تحولات لبول دو نيج في النهايه ديال البريكومبريان. داكوغ، في النهايه ديال البريكومبريان لا تير تحولات لإون بول دو نيج، وتحديدا في moins 900 jusqu'à moins 600. D'accord, millions d'années, bien sûr. Alors, après, d'abord bien deux ans, le paléozoïque. نعقلتو عليه. الباليوزويك هو اول حاجه في الفينيروزويك، هو الباليوزويك. الباليوزويك راه فيه الكومبريان لوردوفيسيان سولوريان ديفونيا كاربونيفير والبيرميا. هذا هو الباليوزويك. الوغ هاد الباليوزويك باش كان متميز كل واحد باش تقادوهم كل واحد ديروه باش كيتميز. الباليوزويك كان متميز بجوج ديال الحوايج اساسيين: لي غلاسياسيون اوردوفيسيان اللي كانوا في الاوردوفيسيان في 450 مليون داني. داكوغ، الاوردوفيسيان كانوا فيه دي غلاسياسيون راهي، ولي غلاسياسيون ديال البيرمو كاربونيفير اللي هما لي غلاسياسيون غوندوانيا. داكوغ، اللي كانوا تقريبا في 300 مليون داني هاد لي غلاسياسيون. داكوغ، الوغ ركزوا مزيان هنا فين لي دو برينسيپو غلاسياسيون اللي كانوا في الباليوزويك هما الاوردوفيسيان والغوندوانيا اللي في البيرمو كاربونيفير، يعني ما بين الكربونيفير والبيرميا. الوغ غادي ندوزو الميزوزويك. الميزوزويك شنو فيه؟ الميزوزويك باش كان تيتميز تما وقعت لا فورماسيون دو لابونجي كما كتعرفوا اون ترياس. لو كليما تما كان كونتينونتال. داكوغ، حيتاش لابونجي هي واحد الميغا كونتينون افيك. الوغ الكليما اللي كانت تما في هذيك الظرفيه بحكم ان لابونجي هي سيت اون ميغا كونتينون، الكليما كان كونتينونتال. كانوا تما فين بانوا لينا لي فابوريت. كاينين لي فابوريت اللي من الميزوزويك اللي كيبينوا لنا بلي الكليما سيك بلو شو كو لاكتويل. كان الكليما بلو شو كو لاكتويل. داكوغ، الكليما كان بلو شو كو لاكتويل في الميزوزويك. الوغ عاوتاني في الكريتاسي سوبيريور لو كليما عاود بدا تيبرد. في الكريتاسي سوبيريور الكليما عاود بدا تيبرد.
سيروا لاباج 23 في البوليكوبي، راه غادي يبان لكم جوج ديال المنحنيات، المنحنى ديال لا تمبيراتور جلوبال موين والمنحنى ديال لي بريسيبيتاسيون. راه باينه تما، كاينه فخوا كاينه شو، يعني بغيتو تكونوا غاديين متبعين معايا باش تعرفوا المنحنى كيفاش تقراو. الوغ كما قلنا وصلنا للكريتاسي اللي في الميزوزويك سوبيريور، كريتاسي سوبيريور. لو كليما سو ريفخوادي، لو كليما سو ريفخوادي، تما لو كليما بدا كيبرد à partir de 90 millions d'années. Après شنو عندنا؟ après عندنا في لو تيرسيير. شنو هما لو تيرسيير؟ شنو اللي مميز في لو تيرسيير؟ لو كليما قلنا سو ريفخوادي بروغريسيفمون، بقى تيتبرد بروغريسيفمون. كاين عندنا لي غلاسياسيون بيليو كواترنير، بليو كواترنير، le réchauffe les glaciations plio-quaternaires ou le réchauffement ديال l'oligocène supérieur. l'oligocène supérieur وقع فيه réchauffement. d'accord. باش نهضروا على réchauffement راه تنهضروا على CO2. قلتها لكم باش يكون نهضروا على réchauffement يعني CO2 بيتلقى في هذيك الوقيته لو طو ديال CO2 augmente. ابخي دابا الكواترنير اشنو فيه؟ الكواترنير تميز بربعه ديال لي غوفخواديسمون ماجور، هما لو غوانز، لو وورم، لو ريس، لو ميندل. الوغ هاد ربعه ديال لي غلاسياسيون حطهم بالترتيب، نقدروا نحطهم لكم بالترتيب ويقولوا لكم قولوا لينا شنو كان في هاد الفتره ولا. المهم خاص تكون عندكم واحد ليدي باش يتفهموا هاد البارتي، باش حنا راه ساهله ما فيها والو. Alors remarque les régions intertropicales. Les régions intertropicales تيكون peu de traces de vraies périodes glaciaires. قال لك هاي في la page 22. قال لك dans les régions intertropicales il y a peu de traces de vraies périodes glaciaires. كاينين des traces قلال اللي تيبينوا بلي كاينين نيت لي périodes glaciaires. Et de ce fait on utilise la terminologie كنستعملوا la terminologie de pluvial يعني les périodes de précipitation abondant، فترات تساقطات abondant يعني بكثرة، et violent اللي كيكونوا بقوة، et d'interpluvial les périodes plus sèches. تشوفوا les périodes plus sèches يعني دابا باش يقدروا يعرفوا حناش ما يمكنش لهم في لي ريجيون انترتروبيكال يلقاو لي فري تراس على لي غلاسياسيون، الوغ كيلتجؤوا باش يديروا لا تيرمينولوجي ديال بلوفيال اللي تيدرسوا لي بريسيبيتاسيون و تيدرسوا لي انتربلوفيال اللي هما لي بيريود بلو سيش. داكوغ صافي هذا هو هاد لابارتي فيها هادشي راه ساهله ما فيها والو. نشوف لا نكون غفلت لكم شي حاجه. c'est la science مهم. alors كما قلنا le CO2 عنده علاقه بلا température. فاش كتكون لا température augmente يكون CO2 augmente. la température diminue راه CO2 diminue. خير مثال كانت واحد لا بيريود فخواد في الكربونيفير راه كاين في الباليوزويك، راه غادي تبان لكم في المنحنى اللي كاين في الصفحه 23 غادي تبان لكم لا كورب ديال لا تمبيراتور مشات جيت فخوا، جيت ليبوك فخوا. الوغ بات ديك السميشه كانت واحد لا بيريود فخوات في الكربونيفير وكان نيفو با ديال سي او 2 تما، و البيريود الشود كانت في الكريتاسي. واحد البيريود الشود كانت عاوتاني في الكريتاسي. الكريتاسي راه كاين في الميزوزويك سوبيريور، راه الكريتاسي راه هي الشود تما باينه. نشوفوا لا كورب ديال لا تمبيراتور وتما كان نيفو الفي ديال سي او 2. داكوغ صافي هادشي اللي كاين في هاد لابارتي، ما فيهاش شي حاجه اللي كبيره بزاف. خصكم تعرفوا لي زانديس و لي روش والكليما اللي كيانديكيوه. داك فاش كتكون لا تمبيراتور اوغمونت هذاك او 16 او 18 و دلتا او 18 تحفظوا دوك لي نوسيون عليهم بارابور على ليلفاسيون ديال لا تمبيراتور و لانفيرس. تعرفوا لي زانديس دو طون جيولوجيك اشنا هما. داكوغ في كل طون جيولوجيك اشنو كان في كل بيريود تاعك اشنو كان، شنو الكليما، تكونوا عندكم واحد ليدي جلوبال. هذا هو الشابيتر، هذا هو لا بارتي الاخرى.